السلام عليكم، مرحبا بكم الرسالات معايا في القناه ديالي بسمه في بيتي. مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه باش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا، غادي نوجدوا الليل 27. هذه هي التحضيرات اللي كتسبق ليها. ان شاء الله غادي نوجدوا كوكلي محمر. عندنا هكا دي كوكلي صغار، خديناهم نقيناهم على تيساع، غسلناهم دخلناهم الكونجيلاتور باش كيجي اللحم ديالهم شويه فسي. خلاص هما راه صغار في ساعه يطيبوا. عندنا هنا غادي نحتاجو بصله كبيره مشلوله، نص حامضه ولا حامضه صغيره مصير. عندنا هنا الربيع قزبر معدنوس، كاين هنا ثوم بزيت بحساب العماره وبحساب الطرقات ديال الكوكلي. هنا كاين زيت العود، هنا كاين الفيرميسيل اللي ديجا درناها في الماء طيب وعدنا كبينا عليها الماء بارد. هنا عندنا الهريسه، هنا كاين الزيتون، هنا كاين الكبده نديرو الكنازي ديال التغميره، وهنا كاين الكبده اللي غنديرو في الحشوه. غندوزو اول حاجه غنحضروا الحشوه، غنخليوها تبرد عاد ندوزو للطرقات. الحشوه غناخدو نبداو بزيت العود، عينك ميزانك، 2 معلقات حتى 3 الجهد اللي غنطيحو فيهم هاد البصيله. نسيت ضربة البنه، ضروري منها ضربة الزعفران. نديرو هاد البصيله طيح، نخليو هنا البصله طيح، نعاودو نرجعو باش هي البصله خليتها هنا شعلت عليها العافيه، خليها نغطي على خاطرها وما فيها باس. دابا نرجعو نستغلو الوقت نوجدو الترقيده اللي غنرقدو فيها لي كوكلي. دونك هذا ماشي حاجه به دابا. غناخدو زيت العود بيان سور، 2 معلقات، هكذا كملنا منه. غناخدو قزبر ومعدنوس، غنزيدو الثومه. غناخدو القياس اللي غادي نرقدو فيه دوك لي كوكلي، والباقي غادي نخليوه للحشوه. تقريبا غنديرو النصف او اكثر، هنا كاين عندنا تقريبا كركوبه ديال الثومه. نزيدو هنا الحامض مصير، هذا دايره انا غير بيان سور نخلو منه شويه للحشوه. الهريسه هذه التركيده منها شويه وشويه الحشوه. العطريه ديال التركيده هي هذه، سمحوا لي. دابا تقريبا كلشي موجود، مبقاش اللي خاصنا السمن. نديرو واحد المعلقه ديال السمن، السمن هذا خلاص الناس نصايبوه في الدار. شي نهار ان شاء الله نطرقوا الطريقه ديال تحضير السمن في الدار. شوفوا البصله حرقوها، نزيدو شويه الماء باش نخلطو العطريه ديالنا.
نص كاس ديال الماء. ندير فيها البصله حيت غتطلق الماء. الكوكري معليش نطيبو دابا، غنرقدو ونخليه يغسل غد ليه ان شاء الله. غادي يطيب يغسل غد ليه ان شاء الله. غادي نزيدوه البصله ونزيدو واحد الدويمه ديال الزعفران. طلق واحد المذاق، ولا كان عندنا الزعفران شعره احسن. وردو بالنا من الملح، لانها شويه ملح. وهذه هي اللي غنديرو فيها دابا. نرقدو فيها لي كوكري ولا غندهنو فيها من الداخل ومن برا، نخليوها شويه ترتاح. ندوزو دابا ديك البصله نرميو عليها العطريه والكبده باش طيب معاها الخضره. باش كطيح شويه دونك نزيدو عليها الكبده هي هذه اللي دايرها ليها انا ديال التماره. نزيدو العطريه، عندنا هنا بزار سكينجبير خلقوه مليحه وشويه المروزيه. نزيدو الثومه اللي بقات هكا، نزيدو هاد الهريسه حتى هي اللي بقات، نزيدو الربيع كزبره ومعدنوس اللي بقى لي مكتوبه. دونك نحيدو هادشي من هنا، نلقاو شويه الطماطم الخضراء. باقي مزدناش هو الحامض والسير. نزيدو هادشي اللي بقى لنا نشوفو المعمره، نطرفوه نحركو دابا هادشي. يعني نتوجد غنديو ديك الكبيبه نديوها ونجيبوها في المقله تبرد واحد شويه ونبداو نعمرو بها لي كوكري ديالنا. نزيدوها حتى هي واحد الطومه ديال الزعفران بالشكل هذا. نديوها ونجيبوها غادي نتوجدوها. تقريبا راه وجدات. نجيبو واحد 3 كبيره ولا بالون كبير كنخلطو الشعريه مع العماره اللي درنا. ناخدو هذا غيساعد لينا، نحيدو هذا يجي، ناخدو هاد الشعريه
وبيديني شويه لان نسبق نوجد تقبل باش تدخل فيها الحشوه. انا الفرنسا راه نسبقها غير بحديتها، الا ما خلطناهاش مزيان كتجي باسطه ما فيها حتى شي مذاق. داكشي اللي عطيتيها تتاخدو، ما نكاتيهاش كتبقى بحال هكا بحال ما دارت حتى شي حاجه. قد ما نشفات ديك الكبده مزيان باش ما تطلقش لينا الماء في العماره. الكيسه تتوجد نزيدو عليها الزيتون باش هو يطلق فيها ديك النكهه ديال الحموضه يتشحر معها. نديرو نجيبو تقريبا الحشوه ديالنا ها هي كشتيها، ها هي وجدات وها نزيدوها على الفرميسيل ديالنا. الريحه اللي طالعه منها منعرفش لكم تتشهي. ديما الواحد اللي كانت عنده هكا شي مناسبه هكا ليله 27 ولا جايين عنده ضياف ولا عيد ولا شي حاجه، من الافضل الواحد يسبق بحال هكا التحضيرات باش نهار الاخر غدي الانسان كيكون كيخدم بلا تيساع وكيخدم وهو مرتاح. سبحان هاد الليله اللي هي ليله كبيره عندنا، يعني الانسان ما غاديش يضل هي الواقف في الكوزينه، خصو يدير حوايج اخرى. يعني هي ليله ما دارتش للاكل، درت العباده شويه القراءه ديال القران، زيارات الاهل والاحباب. تمنعنا من هذا العام الحمد لله على كل حال، الله يرفع علينا هذا الوباء. نحركوها مزيان باش تدخل العطريه في ديك الفرميسيل. تتغطى كلها وتشرب ديك العطريه مزيان. دابا نخليوها دابا ولات جاهزه. ندوزو دابا لي كوكلي ديالنا ناخذوهم ناخذ هاد الطرسيل هنايا. دونك هاهي العماره ديالنا هنا فين غنرقدو الدجاج ونجيبو لي كوكلي. هاد الكبده وهاد الكنيتات هادو راهم مغسولين، غنديرهم فواحد الشبيكه يبقاو يتسقطرو حتى الغد ليه، لان الكبده الا رقدتها دابا الصباح غتلقاها هاريه، فمن الاحسن حتى الغد ليه غنديروها فهاد العطريه اللي بقات لينا. دونك انا زولتها ليا مابقاش معمره ليا هنايا البلاصه. نبداو على بركه الله. نحاول نحركو هادشي مزيان. ناخدو لي كوكلي ندهنوهم من برا ومن الداخل، نحكو هاد العطريه مزيان تدخل معاهم هكا في الجليدات ما بين الفخيدات. داخل خلاص هما ملي غيباتو راه داكشي اللي عطيتيهم غادي يجيو تبارك الله منسمين. غادي ان شاء الله نكمل معكم طريقه التحضير. اليوم حنا غادي نرقدوهم، غادي نشوفوا طريقه ديال كيفاش غندير ليهم طريقه مميزه اللي نضمن لكم هو المذاق. دونك هذا هو دات نديرو واحد اخر صابون نوجدو. شوفوا اللي ما شافش معايا الاول يشوف الثاني. كنفركوه بحال ما هكا مزيان. هكا نحاولوا ندخلوا العطريه ما بين هنا
في هاد الاماكن كتشوفوها تينفركوها. دونك هذا غنخليوه هنا، خدناه ندوزو نشوفو الحشوه كيفاش غنديرو ليه. بحال ما هكا نقطو هكا، نطيو غير قياسو. وبدا دوزنا، ناخد الثاني بحال ما هكا، ندفعو الحشوه للداخل باش تعطينا اتساع. وهكا تي لي كوكلي كيجيو معمرين مزيان، ماشي غير سمية العماره على والو. هكا كنربطو معايا هكا، محتاجوش نديرو ليهم ديك البروخيط ولا نرقدوهم ولا كيرضو ولا كيرسح فيهم يديرو، ماشي مشكل. بحال هكا البنات تبارك الله راهم 10 باقي عندنا العماره. كنفركهم كما درنا الوالا حتى هادو غنديرو لهم بحال ما هكا، نفركو مزيان. باش هيا نتوما نتمنى الصوره تكون واضحه، الطريقه تكون مفهومه، ماشي مشكل. حتى اللي تعطلات ما دارتش هادشي اليوم بغات ديرو غدا ديرو الغد الليل، ديرو الصباح لا تيساع، ولا ديرو بواحد 3 سوايع 4 سوايع ديال تيوجدو تيجيو مزيانين، ولكن قد ما ترقدو كيجيو حسن. هكايا انا كنفضل نبقى غير شادهم بحال ما هكا باش حتى نطوندو. انا شاطت لي الحشوه وبغيت نزيد بلي شي واحد خاصو كنزيدو، غير ديك الساعه كندير داكشي اللي مسلكني، واش الكيوطو واش الخيط واش نخليهم بحال ما هكا اللي مسلكني تندير. خواتاتي غادي نكمل انا على هاد الطريقه، مازال الخير هنايا. نتمنى تكون الطريقه مفهومه وواضحه. نحبسو حد هنايا. دونك ها هو الكوكلي ديالنا، دي طريقه الطرقات ديالهم من الحشوه كنحصلوا عليهم بحال هذا الشكل. تنرقدوهم تنغطيوهم بواحد الفيلم اليمونتير، تندخلوهم للثلاجه حتى الغد ليه ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر نوريكم طريقه التحضير وكيفاش غادي نطيبوهم. ما تنساونيش من زر الاشتراك مره اخرى مع فيديو اخر. نتمنى نكون خفيفه الظل عليكم.